السلام عليكم، شلونكم يا ولد؟ وياكم فيكسد بمقطع جديد. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وخليكم ويا المقطع. أنا آسف يا ولد، بس يعني هل فعلا قاعد نعيش في عصر إنه الترند يصير تخلي لك مي واغنية وتقعد ترقص وتشوفنا المفاتن؟ الترند حلو، خلينا نكون واقعيين، انك ترش ماي وهيك حبشكلات العيد وتأثيرات هو حلو، بس يعني الناس استغلوه مو على انه حلو، على مود يشوفون حبشكلات العيد اللي عندهم. شوفك الجسم okay يا ابو غريب جدا. غزال ما ينصادي صيادي بالفتنة والإذ. شنو الهدف من مكياج الغزال؟ يعني على مود العالم تعرف يعني فريسة مثلا، لو شني، ولا تبتي مثلا انك ظبي يعني مستهدف، يعني ما افتهمت شنو السالفة، بس اريد افتهم منو اللي بدا هذا الترند. بتوجع لو ما اتحركتش مش هتوجعك، لو كنتيش هربتي ما كانش ده حصل. شيرين بيوتي مخترعة ترند الغزال، كلياتنا عم نشوف الهبة الجديدة ميك اب الغزال. بتعرفوا انه شيري عملت الترند بال2016 على يوتيوب؟ اليوم قررت اعمل لكم look الغزال، بس هالمرة فيه شيء مختلف لأنه بدي أعمل نص وشي وسيدرا بدها تقلد هذا الطرف على النص الثاني، يعني هيك بتكون أول وحدة بتعمل الترند بالعالم. خلي مكياج وحط له وجهك غزال، يعني ايش معنى؟ مع ذلك مو حلو يطلع وجهها بالطول ما ادري. والله ما يطلع يعني ما ادري شلون، يعني شو تحس اللي تسوي هيك ترندات؟ يعني غريب، موضوع غريب، مو غريب هماتين، شيء تافه. بس انا ما كنتش متخيل انك تسيبيني يا فريدة. ما كنتش متخيل انه عقلك يسيبك اول ما دخلتي التيك توك يا فريدة. الحموضة هذه ربي شو الحموضة، يعني جت يمكن سويتها واحدة ما ادري من بدا الترند هذا السخيف، بس ما ادري من بدته، وبعدين الناس قاموا الناس قاموا يحمضون حموضة كارثية. يعني خلونا نكون صريحين يا ولد، الترند مو مشكلة، يعني مو مشكلة، غير يصور اللي يريد يصور اي ترند يسوي لكم انا، بس المشكلة نعيش حياتنا على قد ما التيك توك يسمح له، يعني ايش قد ما يسمح لك التيك توك تسوي عيش. يعني كل يوم فكرة اغبى من الوحدة اللي قابلها، وكل مرة الجمهور يصير اكبر. يعني ايش معنى ما تقول فريدة سابتني والحبشكلات العيدة هذه؟ ارجع اسال نفسك انا وين وش قاعد اسوي، يعني ايش تسوي فعلا؟ يعني اصنع ترند، بس لا تستهلك التفاهة اللي جاي تصير حاليا. يعني بربك الترند يجي مثلا اقوى ترند عندهم يجي يقول لك سابتني فريدة ورحت الفلان وجيت العلان، يعني ايش هالحكي هذا؟ هذا مو كلام يا ولد. شيء ثاني، يعني كان قبل اتذكر على وقته كان اكو ترندات اتذكرها قبل، انه مثلا سواله اكله والناس قاموا يسوون، اتذكر هاي الترند كان مال جيلاتين يسوي بالبطل عسل وبدي شلون كانت حلوة يا اخي. بربك انت تروح تجي حطها بالفريزون، سويتها اكثر مرة ما ضبطت، بس الحمد لله اهم شيء كان انه نلت شرف المحاولة والحمد لله. و الحياة غريبة جدا يا ولد. وبس هو هذا كان المقطع، بس هيك حبيت ان المقاطع كل شوي يطلع لي بوجهي سويت عليه ردة فعل. وهاي كان وياكم فيكسد باليوم السادس من تحدي وبين المقطع لمدة سنة كاملة، وبس الله حيهم.